دولنا، بس احنا دولنا بذيك الفتره ما لها اي وجود. دادا هي ظهرت قالت احنا ما دام لا الله فاتنا، لا ديانات، لا فلسفات، لا فلاسفه، لا اخلاقيات، ما حد يقدر يوقف الحروب الطاحنه. هاي الحروب الشباب اللي قاعد تموت بيها ما حد وقفها، اي اخلاقيات ما اجت. فانا شنو؟ لا اله ولا اي شيء ولا فلسفه. فضربوا عرض الحائط واتجهوا اشبه بالعدميه. قال لك انا موجود بهاي الحياه اعيشها بشكل عدمي واكون ندعي لها. هي وين ما توصلني خلي توصلني. ما دام هو نهايتي انا الموت، والموت هو قطع كل شيء. يعني مثل تعرفون هي الموت كفكره مو فكره طبيعيه، احنا هسه لين عادلين موجودين فنتعامل ويا الموت معامله طبيعيه. الموت ترى فكره كلش من توصل قريبه عليه تحس بيها يعني انا جربت الموت حقيقه، يمكن يدرون الجماعه جربت 12 يوم كان بالانعاش فشفت الموت مو موت طبيعي يعني. فانت من تشوفه مو مثل ما تعيشه، يعني من تسمع قصدي يعني مو مثل ما تعيشه، من تعيشه تصير الحاله اصعب عده. انه هو في النهايه يعني تنتهي انت تماما تنتهي. تجيك مثلا بعضها يحاولون انه يلعبون على فكره الموت، يدخلون لك عالم اخر، اله جديد، كريشنا، براهما، عند الهندوس، يعني هاي البوذا، عندك ديانات سماويه اليهوديه وموسى والياهو، وعندك المسيحيه المسيح وكتبهم والاسلام. كل واحد يحاول يلقي فد شيء، والا الموت راح يطبق علينا. لان انت ما دام تحس فكره الموت نهايه تنهي اي شيء فصعبه. لازم تؤمن بعالم اخر باعتبار حياتك سخيفه عايشه ما مجديه. يعني انت نفس تطلع منها تروح للدوام، ترجع من الدوام، تروح تتغدى، تتعشى، ترجع تنام، تطلع ثاني يوم الصبح، روتين نفسه. يعني هذا يذكرنا ديما بسيزيف من حكمت عليه الالهه، حكم عليه زيوس بهذا العذاب الابدي اللي هم سموه. فحكموا عليه باعتبار رادي يحاول يكون ندء لهم. خدع احد الالهه اللي هو اله الموت، فاله الموت اشتكى عند زيوس كبير الالهه. يعني شلون عندنا الاله هسه الله. فلزم زيوس قال انا لازم اعاقبك. فعاقبه قال هاي شوف هاي الصخره صخره رحمه تدفعها عن نهايه الجبل توصلها. فزيوس قال له الا انهيك. فزيوس باوع بين يعني الفناء وبين ان يدفع الصخره. فقال لك خلينا ندفع الصخره. ظل يدفع الصخره امر يعني غير مجدي، يدفع وتنزل صخره كبيره قوه يدفعها ويعرف الجبل ما توصل. فقال افضل ما اموت. ليش اموت؟ انا ادفع بالصخره. فايش حاول سيزيف ما يظل هيك. يعني سيزيف بهالحاله يعني نفس حكم الحياه اللي انا نعيش راسا نفس الشيء. يعني كنا سيزيف ندفع بالصخره يوميا وتنزل ونرجع يعني نشوف ايامنا. يعني ايامنا المتشابهه هي قريبه على ايام سيزيف. سيزيف ايش قال؟ قال انا ما ابقى هيك، يعني لازم القى لي حل. يعني هذا عمل سخيف. لا هو يقدر يروح للآلهة ويقول له انهيني، يعني فكره الانتحار ما معناها يعني تلميح. لا هو يقدر يصير جواها وهي مثلا تدوس الصخره ويموت. قال لا، الافضل انا اعيش بس احاول القي لي شيء ممكن يخليني اتشبث هاي الحياه السخيفه اللي انا اعيشها. فسوى قال خلنا اغير. يعني انا بدل ما ادفع الصخره هيك اتجي بظهري ادفعها. بدل ما اباوع تنزل من انزل وراها. يعني طبعا تنزل هي النهايه للسفح، ينزل هو وراها عمل المعتاد. خليني اغني اصوف. ظل يصوفر ويغني ويحاول يلهي نفسه. البيت كان وضايه راد يلمح لنا انه حياتنا سخيفه جدا. عبث. العبث هو شنو العبث؟ يعني شرحناه احنا اكثر من مره. العبث هو عندك مجموعه تساؤلات منطقيه. العالم ما يجاوبك، عالم صامت. يعني انت تريد تعرف، تريد تسال عن الكون، عن الحياه، عن هذا، ما حد يجاوبك. اللي يجاوبك شنو؟ هي الديانات، الايمان. سماها كامو الايمان بالله. قال هو انتحار فكري. معناه انه انت راح تتخلى عن فكرك لاشخاص اخرين ما تريد تفكر، فتؤمن بهاي انه اكو عالم اخر وراح العالم الاخر بيه حوريات وبيه عالم افضل. هذا سماه انتحار فكري. قال هاي بس الناس البسطاء ما يقدرون يواجهون، يقدروا يخترعون شغله الايمان.
فشغله الايمان سواء بالديانات السماويه او الديانات الوضعيه نفس الشيء، هو كله تهرب من الفناء. يقول لك انا ما اريد اموت، الانسان ما يحب يموت وينتهي كل شيء. لان يجيك وقال لك وهاي عواطفي مشاعري وهذا الظلم اللي ظلمته ما معقول يروح هدر، لازم اكو شيء لازم هو يريد. وبالحقيقه مو انت اللي تريده، هو الحقيقه العالم صامت، عالم صامت. يعني اذا تشوفه عالم ما يتجاوب وياك. هاي انت اسئلتك ما بداخلك، انت اللي تريد تحب الخلود، مثل ما حاول جلجامش يدور عن الخلود الى اخر شيء عرف انه الخلود ما يعني امل زائف، وهم سراب ركب وراء شافه سخيف فرجع استسلم للفناء. يعني باعتباره بشر نصف آلهة هو بس، لكن قريب اعتبروا الآلهة ما يعتبرون ما يخلوا بموازاتهم. الآلهة ذاك الزمن كانت تحتقر البشر وما زالت لحتى هذه اللحظة، لو تلاحظوها يعني يدرسها بدراسة واقعية، الآلهة تحتقر البشر. بشر فناء، هي الآلهة خلدت نفسها. يعني أنت مثلا ما تقدر تسأل تقول ليش مو أنا مخلد؟ ليش الإله كذا مخلد؟ ليش زيوس مخلد أنا مو مخلد؟ ليش ولده مخلدين؟ فبدأ هذا الصراع ينطلق. بدت عدة أسئلة تواجه البيركامو بذاك الزمن. طبعا البيركامو كتب هذا الكتاب قلنا احنا بالحرب العالمية الثانية، بعد ما أيس الإنسان شاف الجثث اللي تروح من الشباب، يعني الموت اللي صار المجاني كتل. واحنا قلنا مرة ضربنا مثل انه كلود ليفي شتراوس الانثروبولوجي الفرنسي جاب واحد من الافارقه اللي هو الكانيبال اللي هم يسمونه اللي اكلت لحوم البشر، فجابوا وياه شاف على اساس يشوف الحضاره عسى ولعل اكلت لحوم البشر. باوع هذا شاف جثث مال القتلى بمعارك ستالينغراد وغيرها، فهذا استغرب من الوحشي يعني متوحش ومحترم متوحش جاي يجيبه للحضاره. فقال له شنو هذول؟ منو قاتلهم؟ قال له هاي حرب صارت. قال له قتلوهم ياكلوهم؟ قال له لا ما ياكلوهم. قال له احنا تحكي علي يعني وحشي، على الاقل انا اقتل واحد اكله، انتم قاعد تقتلون مجانا. يعني هيك مكومين تلال بالملايين مكومه بمعركه ستالينغراد مثل ما تعرفوا 20 مليون قتيل. معركه الحرب العالميه الاولى شايفيه المعارك اللي شلون تصير. فاحنا احيانا اكثر وحشيه من الكانيبال هذا نفسه اللي هو اكل طعام البشر، احنا نقتل بشكل مجاني. من اجتنا الحرب العالميه الثانيه وصار بيها يعني 60 مليون قتيل والجرحى اكيد معروفه بالمعارك لازم ضعف المعوقين وهذه اللي شوهت العالم كليته. هذه قدرت تنبثق من عندها ما يسمى فلسفه العبث. طبعا العبث من البيركامو راح الجنباني دخل بيها صامويل بيكت وهاي مجموعه اورجينيونسكو ضربها. دول دخلوا بالعبث شايفيها ويتنج فور جودو، او قصدي مسرحيه ويتنج فور جودو اللي هي في انتظار جودو. هاي المسرحيه وصلت بيكت بدا يعني يحط الانسان الى انحطاط كلش انه ماكو شيء قيم نهائي. هو بيكت ما عنده قيم لحد ما مات ما عنده اشياء قيم، كان حاقد على البشريه وعلى الشيء اللي سوته البشريه، ومن حقه الحروب اللي شافها والشباب اللي صار لي من حقه ان يثور. اللي داخل حروب مو مثل اللي قاعد برا. يعني اللي دخل حروب شوف احنا اكثر شبابنا اللي دخلوا حروب الحرب العراقيه الايرانيه اكثرهم مو صاحي، حتى كبروا بار بالعمر بس شوفوا باقي مأثرة بيه. شنو ابينا تتاثر به فما يبقى صاحي وما يؤمن تماما بالاخلاقيات اللي عنده. هل قلنا البيركامو وصل الى هاي المراحل وقدر يكتب اسطوره سيزيف. طبعا بوقتها ثارت بعض الضجه انه شلون فرنسا كانت محتله. طبعا فرنسا كانت محتله من المانيا الى 1942 وهذا الشيء طبعا له تداعياته. انه كاتب مثل بيركامو يفترض هو دخل يعني بالحركه المقاومه وصار مسؤول على جريده اللي كومبا بالفرنسي اللي هي معركه اسمها، قدر يحررها وشارك ببعض المعارك. فقالوا له شلون قدرت تكتب هيك؟ هاي مو تحبط من معنويات الفرنسيين الشباب، انت قاعد تقول الحياه ما لها اي معنى، بينما احنا المفروض ننشر ان الحياه معنى وقيمه على
يجي. فقال لهم اني هذا رايي، اني فرنسا اللي هو سماها الام، قال لهم هاي امي فقدتها، فشنو الاشياء الاخلاقيه اللي تريدون ان تشبه بها؟ ما عندي اي تشبه، هو هذا الانسان، هو هذا مجموعه عن كائن يعني ما يعرف غير القتل وغرائز الحيوانيه متاصله به، قد ما تحاول تسويه بشر ما يصير. طبعا بفضل هؤلاء اللي دخلوا الحروب، الحرب العالميه الاولى والثانيه ما بعدها، وصلوا الى مراحل من السلم. وطبعا بفضل الحقيقه ربما يكون مبالغ، يعني ممكن وصف مبالغ الى الفضل للقنبله اللي القيت على اليابان. لولا هاي القنبله ممكن ما عندنا حرب عالميه ثالثه. الحقيقه اليابان كان الدول الشرسه عندهم ايمان توقفها لولا معارك، لولا تدخل امريكا بالذات، يعني قدرت توقفها امريكا. بدا العالم يتجه نحو التسلح صحيح هو مزعج يعني بالنسبه لنا وغير دول، لكن بالنسبه للدول الكبيره على الاقل حد من الحروب. ما بدأنا نشوف حرب عالميه ثالثه، اصبحت بالحلم، يعني ما حد يقدر يستوعب حرب عالميه ثالثه، لازم تكون حروب تقليديه بسيطه. قدروا يوصلون الى مراحل السلم بفضل القوه، بفضل القوه استسلمت هذه الدول، بعد ماكو دوله تصير عنتريات على دوله اخرى. يعني هتلر حتى لو صار 100 هتلر هسه، المانيا ما تقدر تصير يعني عنتريات على فرنسا مثلا، او فرنسا عنتريات على المانيا. راحت هذه الامور، بدا العالم يتجه للاقتصاد، بدا يحول يطور نفسه بهاي الامور اتجاه اخر. بدل ما اثبت نفسي بالحروب بالقوه، بدأوا يثبتون نفسهم بالاقتصاد. بدا الشباب، بدا العالم يترفه. لكن احنا هنا مأساتنا اللي ممكن نقدر نستفيد من عندها، للاسف احنا ما قدرنا ندخل التاريخ مثل ما هم دخلوه، بقينا على هوامش التاريخ، وبقت الغزوات والاساطير اللي عندنا تلعب دور بحياتنا. بقوا شبابنا مجرد وقود. انا شنو شبابنا؟ مجرد وقود للاحزاب. كان صدام مسوي فدائيين وجيش الشعبي وهذا معاركه، اجوا ذول الاحزاب نفس الشيء ملبسون فدائيين وجيش الشعبي يعني ما تغير عندنا شيء. بقى الشاب للاسف يحاول يحاول ان يجد نفسه، ما يقدر يجد نفسه. هذا بالنسبه للشاب. مثل ما يعرفون هو المقوله اللي تقول الشاب شاب والغرب غرب، مستحيل ان يلتقن، وهذا فعلا احنا اللي شفناه، ما تلتقي هاي الدوله. بالنسبه للاشياء الاخرى اللي نقدر نستشفها من اسطوره سيزيف، يقول لك بعد كل هذا العبث اللي يعيشه البشر والظلاميه اللي يشوفها، يعني هو برايه انه انت تعيد نفس الاشياء يوميا، نفس الاشياء تعيدها، هل الحياه تستحق ان تعاش؟ بدا هذا اطرح هذا السؤال ام لا؟ يعني احنا حياتنا هنا نفس الروتين، نفس هذا، هل تستحق ان تعاش؟ تستحق يعني ندفع عليها هذا؟ هل الانتحار حل؟ طبعا هنا بيركام يقول اكيد يعني هذا السؤال راح اطرحه، الاغلبيه راح تقول لا الانتحار مو حل. بدليل شوف شوبنهاور اللي هو شيخ اليائسين والمتشائمين. شوبنهاور كان يعتبر الحياه سخيفه جدا والانتحار افضل شيء، موت الارادي زمان. لكن شوبنهاور ما شفنا انتحر شوبنهاور، بدا ياكل احسن اكل ويحب ويشرق وحياته فل الفل، ما مات ما انتحر. بينما اللي انتحر مثلا ارنست هيمنغواي اللي هو يفترض كتاباته دائما يبشر بالخير، يعني شفناه انتحر. بينما اللي يدعون للانتحار والحياه السخيفه ما ينتهوا. فالبيركام قال لي الحياه ما يصير تنتهي، ما يصير تنهيها انت. حاول انه هي عبثيه فعلا، انه ماكو اسئلتك اللي تطرحها انت ما حد ما لها اي جواب. كن صامت، تريد انت تسال اسال انا شنو مشمور هنا ومن اموت وين اروح، من يجاوبك؟ ما حد يجاوبك. كونك صامت. ديانات قلت لك الديانات هي قدرت تلقي لها لوفه، لكن البيركام سموها انتحار فكري، ان انت راح تسلم فكرك لاشخاص اخرين بدون ما تريد تفكر، فذبيتها. او انتحار فلسفي، تتخلص من هذه بدون ما، لكن لا تبقى تلاحقك سواء انت
مو ما نتبي عالم اخر او ما نتبي عالم اخر. نظريه العالم ما بعد موتك انه ترجع للعدم موجوده قائمه ما تقدر تنفيها. انت عايل الكون عمره 14 مليار سنه، انت عشت فتره بسيطه جدا. ايش قد تعيش؟ 80 سنه، 70 80 90؟ لا شيء بالنسبه لعمر الكون. عمر الارض 4 مليارات ونص سنه. شنو انت حياتك بيها؟ شنو تريد خلود؟ انت وين كنت بذيك الفتره؟ كنت عدم. تقدر تحاسب نفسك تكتب عهد نابليون؟ انت ما كنت موجود. وين انت؟ وين موجود؟ انت تسال نفسك وين كنت ثاني؟ الحرب العالميه الاولى والثانيه ليش ما موجود؟ انت عدم. انت كنت اساسا ما لك اي وجود. فانت هاي 14 مليار سنه انت عدم. خلال هاي 70 سنه تريد تطالب بالخلود؟ بدت اسئله تنطرح حقيقه. يقول لك لا ترجع للعدم. انت من عدم الى عدم، هي فتره الوسط اللي هي ضئيله جدا ما تقارن، يعني ما لها قياس. ترجع للعدم. ليش ما تؤمن بالعدم انه ترجع للعدم؟ انت ليش ما تتقبل العدم؟ 14 مليار سنه انت عدم، بس هسه من يقولوا لك وراء حياتك ترجع عدم ما تقبل. ليش ما تقبل تبقى تصاب؟ هي الحياه هو هاي. هو الانسان يحب يكون خالي من تشوف هاي الاشياء البسيطه تحب تشبث بيها. وكانما قاعد يشوف حتى ولو احنا ما نريد نحكي عن نروح بعيد شويه راح اجي ذا. واحنا ولو قعدتنا يعني ترى ناس واعيين يعني ابعد من ان نكون اي. ف طرح هذا السؤال: هل الحياه تستحق ان تعاش؟ بيركاوي قال نعم تستحق ان تعاش. يا شلون تستحق ان تعاش؟ انت قبل شويه يا البيركامو يا حجينا وقلت انت قبل شويه تقول الحياه سخيفه ونعيدها نفسها. شلون تستحق ان تعاش؟ يعني هذا سيزيف حياته يظل يدفع الصخره؟ يعني حياته زينه؟ يعني انت تقبل تعيش مثل سيزيف تدفع بالصخره يوميا تقعد من الصبح وتدفعها وترجع وترجع تدفعها؟ قال ايه تبقى تدفع بيها، لكن مو بس تدفع بيها، تحاول من هذا العبث تخلق لك في عالم اخر جميل. مثلا كان نكون احنا يعني بدل ما اروح للشغل وارجع ويوميه وغدا وعشاء ومدري شنو، هاي نفس الروتين والجهال والعائله ومدري شنو، اجي البيس بغداد اغير شيء من حياتي، اروح للقشله، اسافر، اطلع اروح لاي دوله من الدول احاول اغير بيها. انا اعرف هي حياتي سيزيف وانا ادفع بيها الصخره، بس احاول. سيزيف سوى نفسه، قام يصوفر يغني يرقص يدفع يغير شغلات شلون يدفع، هو بكل الاحوال هو نفس الحياه، بس حاول يقدر يخلق عالم اخر لنفسه. فاحنا نفس الشيء، تخلق لك انت عالم اخر تشوف به، تقدر تفرح، تقدر تشوف اشياء تغير روتين الحياه، العائله ممكن توجد لهم شيء اخر. ايضا حاول انت يعني مو تكون يعني تماما انه مستسلم، انه لا قدري هذا قدري وقبلته. آلهة حكمت علي، زيوس حكم على سيزيف، سيزيف ما يقدر كبير الآلهة حكم عليه. فأنا نفس الشيء باعتباري بشر، وسيزيف هو جدي يعني هو الأب، فهو نفس الشيء يعني على خطاه، فهم راح أدفع بالصخرة. هاي حياتي أدفع وأرجع وأدفع وأرجع، بس أنا يجيلي أشياء ما يصير أستسلم تماما للحياة. فهذا اللي راد يوصله البيركام، انه ما تستسلم للحياه. واحنا قلنا ولو شوي راح تصير ريتشارد دوكنز، هذا الكاتب البيولوجيست الكبير العظيم اللي هو من جماعه التطوريه الحديثه الجديده او الداروينيه الجديده يسمون نفسهم. هذا قال لك انه انت انسان، يعني ما دام وصلت للحياه وشفت الحياه، اذا انت عندك عظمه كبيره. تدري انت احنا هسه كلنا من كنا حيامن في بطن امهاتنا، كنا حيامن. تدري ايش قد نتنافس وياك كم واحد؟ اكثر من 300 مليون حي من يتنافس وياك حتى يدخل يشوف هاي الحياه اللي انت ترايد. نافسوا وياك ما قدروا وانت قدرت توصل. ماراثون عالمي كبير، الباقيين راحوا عدم، باقيين انتهوا. اخوانك ذول اللي وياك اكثر من 300 مليون واحد
ذولا انشمروا راحوا عدم رجعوا كما كانوا، رادوا يشوفون الحياه مثلك، انت قدرت تشوفها. فبما انه انت قدرت تشوف هاي الحياه هاي البسيطه فاستغلها بدون ما داعي تقتل الاخر وتدل الاخر على افكار على اشياء سخيفه. ما يحتاج. استغل هاي الحياه. وين اصير؟ حشراتك وتعيش مده دقائق يعني ساعات، ومكيفه تطير فراشات، حياتها كلش بسيطه، بس تطير بكل هاي الجمال وهاي الاريحيه، تشوفك جناحتها وتشوفك هي وهي ساعات عايشه. رادت تشوف الجمال، فانت ليش ما تعيش هيك الجمال؟ ليش تحاول تطمع تسوي لك عالم اخر اكثر؟ يعني عالم لازم يخلدك ولازم تبقى انت مخلد وتبقى هذا. فهاي هنا تصير الصراعات. كل اللي راده البيركامو طبعا قريناه من زاويه واحده، انه انت يا انسان محكوم عليك، صحيح القدر حكم عليك بهذا بالحياه، انتهز هاي الفرصه، فرصه الحياه اللي جتك مهما تكن بسيطه مقارنه بعمر الكون، استغلها، عيشها كما تشوف. حاول ان تكون ويا الاخرين، حاول تسوي لك دين اخر اللي هو دين الانسانيه. حاول تصنع. شوف البيركامو بروايته الدر الغريب اسطوره السيزيف، قريب للعبث قريب، لكن شوفه بالطاعون، روايه الطاعون خلى العالم كليته مجرد الجوابات خلاها كلها تتجمع، رجل الدين والطبيب والانسان العادي وكلها تجمعت حتى يقاتلون هذا الطاعون. فقدر البيركامو يقول انه باتحادنا احنا، تكافلنا واحد ويا الثاني، نقدر نصنع لنا دين اخر ونصنع لنا حياه حلوه بدون ما نفكر بالخلود، ما ننتحر انتحار فكري ونؤمن ونشيل عقلنا وندب بعد رجل الدين ونقول هذا هو هذا، هاي الحياه. لا، اعيش هاي حياتي، اكون ويا الاخر، اساعد الاخر. فلذلك تجد تشوف هسه اوروبا تجد لعالم اخر ومساعدات الانسانيه، تجد جمعيات عندهم مساعدات انسانيه، ما عادت بعد تجدي نفع الاحزاب هذه الليبراليه والشيوعيه واليسار واليمين، ما عندهم هيك شيء. اوروبا تخلوا عن هاي الامور. هسه اجت اللي يسموها سياسه القضايا، اللي هو الايشو بوليتكس، سياسه قضايا. عندي قضيه انا تمكين المراه، الاطفال، يعني المعوقين، اي شيء اروح اساعدهم. فشوف الاوروبيين حملاتهم بدأوا يقدرون يوصلون للعالم ويقدرون يوصلون للحكم ايضا، يعني منظمات السلام الاخضر وغيرها بدأوا يوصلون. طالب بالبيئه، ما عادت بعد اني شيوعي واني ليبرالي واني ما ادري شنو، ما عادت هاي تاكل. هسه الاوروبي يمكن حقيقه يمكن يمتعوا بان يسمع انه بعدنا احنا لازم هنا اليسار واليمين والعلمانيه وما ادري. هاي المصطلحات راحت منهم، راحت منهم. يقول لك يا علمانيه يا مصر. هاي عندك شيء قدمه للعالم، قدمه انسانيه هسه صارت. طبعا هاي بفضل البيركامو حقيقه. هاي مو اني اقولها، وانه جماعات عالميه تقول بفضل البيركامو بدات منظمات تصبح انسانيه وبدا هذا التكافل. طبعا والبيركامو اول ما اشعلها الشراره ووراه اجت مجموعات اخرى انتشرت حول العالم وبداوا يسوون هذا الدين الجديد، انه اني ما يحتاج اساعدك لان انت وياي قريب علي اثنيا ودينيا، لا اساعدك لان انت بشر. ما دام انت بشر اني اساعدك باي مكان اروح لك اساعدك، تحتاج مساعدتي. شوف هسه بافريقيا اكثرها الاوروبيين، احنا هنا للاسف لا زلنا لحد الان عندنا يعني الاشياء التفرقه والكراهيه وسياسه القطيعه، ودعاة القطيعه هذول عندنا المنتشرين ودعاة الكراهيه. هذا يساعد الاخر اذا ما كان عرقك ودينك وما ادري شنو من هاي السوالف. الاوروبيين تخلوا عنها بفضل بيركامو. من روايه الطاعون لها دور كبير. فهسه طرحنا سؤال: هل تستحق الحياه ان تعاش او لا؟ وقلنا الجواب البيركامو. ربما عندكم اجابات اخرى، واني اشكركم شكرا جزيلا جميل. شكرا طبعا شكرا اسف لاي واحد صار استفزاز او شيء صار له.